اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا ودعاءنا وسائر أعمالنا يا رب العالمين. أما بعد، فهذا هو الدرس 11 بتوفيق الله تعالى في تفسير بعض معاني سورة سيدنا يوسف عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام. ووصلنا إلى قول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. قلنا في الدرس الماضي لما وجد الصواع في رحل بنيامين أخي يوسف عليه السلام، وكان الجزاء في شريعة يعقوب أنه من سرق شيئا أو وجد في رحله جزاؤه أن يصبح عبدا لدى المسروق منه، وحكموا على أنفسهم بهذا وصار بنيامين أسيرا لدى يوسف. قال إخوته له وهم لا يعرفونه: خذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين. قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده. لما يئسوا منه تحدثوا مع بعض، فقال كبيرهم: أنا لا أريد أن أذهب معكم فقد استحييت من أبي وقد فرطنا في يوسف من قبل، فاذهبوا وقولوا لأبيكم إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا. ثم قال لهم: قولوا له اسأل القرية، يعني اسأل أهل القرية التي كنا فيها، اذهب واسأل بنفسك فإننا صادقون، واسأل القافلة التي كانت معنا من الجيران في مصر واسألهم أيضا. وهذا فيه دليل على أن الإنسان إذا كان على الحق واتهم أو ظن أنه قد يتهم أو يظن به غير الحق فيجوز له أن يدفع التهمة عن نفسه قبل أن تساور الظنون الآخرين، كما فعل نبينا صلى الله عليه وسلم حين كان ذات يوم واقفا مع زوجته صفية بنت حيي، ومر اثنان من الصحابة فلما رأيا النبي صلى الله عليه وسلم أسرعا فقال: على رسلكما، يعني خففوا السرعة، إنها زوجتي صفية بنت حيي. فكبر الأمر عليهما. قالوا: سبحان الله، أفيك يا رسول الله نظن؟ يعني قال: سبحان الله. فقال: إن الشيطان يجري من الإنسان مجرى الدم وإني خشيت أن يقذف في قلوبكما شيئا أو شرا، لأنه لو ظن بالنبي ظن السوء كان ممكن يكفروا، فخشي صلى الله عليه وسلم عليهما من أن يوسوس لهما الشيطان أن النبي يقف مع امرأة لا تحل له يحدثها وتحدثه، فسارع بدرء التهمة صلى الله عليه وسلم عن نفسه. ورحمة بهؤلاء الصحابة قال لهم: إن الشيطان يجري من الإنسان مجرى الدم. وهنا إخوة يوسف درأوا التهمة عن أنفسهم، قالوا: اذهب واسأل أهل القرية واسأل أهل القافلة فإننا صادقون. قال: بل سولت لكم أنفسكم أمرا، يعني من ظنكم، لقد ظننتم أن ابني سرق وهو غير سارق. سولت لكم أنفسكم بأن ابني سرق وهو غير سارق. فصبر جميل. هنا الصبر الجميل قلنا هو الصبر الذي لا شكوى فيه، بدون جزع وبدون بث، يعني لا يقول الإنسان الذي يصبر صبرا جميلا لا يقول لأحد قد أصبت بكذا، إنما يصبر ويحتسب عند الله عز وجل. وقد جاء امرأة ذات يوم كانت تقف على قبر وتبكي، فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم: يا أمة الله اتقي الله واصبري. فقالت: إليك عني فإنك لم تصب بمصيبتي، يعني روح عني، أنت ما لك عرفان شو القصة ولم تعرف أنه رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم أخبرت فانطلقت إليه لتعتذر منه، قالت:
قال الراوي فلم تجد عنده بوابين، ما في لا حراس ولا بوابين، فدخلت إليه وقالت إني لم أعرفك، فقال إنما الصبر عند الصدمة الأولى. يعني هلا ما عاد تستفيد شيء، الصبر اللي ياخذ أجر الإنسان هو عند الصدمة الأولى. قيل لك فلان مات، قيل لك المال احترق، قيل لك ولدك وقع، تقول إنا لله وإنا إليه راجعون وتصبر ثم تتصرف بما يليق بالشرع. أما والله تشجع وتبكي وتولول وتسب وتعمل بعدين تقول والله أنا صبرت، ليس لك أجر الصابرين. الصبر عند الصدمة الأولى. وهناك حديث شريف عظيم جدا يقول فيه النبي صلى الله عليه وسلم بما معناه: من ذكر مصيبته وإن تقادم عهدها فاسترجع. يعني ممكن أنت تصاب بمصيبة، مثلا فقدت ولدا من أولادك أو مالا من مالك أو كذا، ثم ذكرته بعد سنة، بعد 10 سنوات، بعد أسبوع، كلما ذكرته تقول إنا لله وإنا إليه راجعون، يكتب الله لك من الأجر مثل الأجر الذي كتبه لك عندما صبرت أول مرة. فيتكرر أجر الصبر بتكرر استذكار المصيبة بشرط أن تسترجع. قال من ذكر مصيبته وإن تقادم عهدها فاسترجع كتب له من الأجر مثل الأجر الذي كتب له يوم أصيب. يعني فضل إله عظيم، كل ما تذكر يقول إنا لله وإنا إليه راجعون، يكتب له أجر كأنه أصيب بمصيبة جديدة فصبر عليها. أمر عظيم جدا، نسأل الله العفو والعافية. وتولى عنه، فهنا قال فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا، ما قال أن يأتيني بهما، صاروا 3 بهم، 3 منهم 3 يوسف وبنيامين والذي تخلف قال لن أبرح الأرض حتى يأذن بي أبي. وقيل إن يعقوب عليه السلام لقي ملك الموت فسأله هل قبضت ولد يوسف؟ فقال لا، فصار عنده رجاء قوي بأن ولده موجود، فقال عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. بالإضافة إلى أنه كان عنده من البداية علم بالرؤيا التي رآها ولده، وقال له وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث، فهو يعلم أن هذه الرؤيا حق وأنها ستتحقق، وبما أنها لم تتحقق بعد فولده حي، وازداد تأكده بسؤاله لملك الموت فطمأنه بأن ولده على قيد الحياة. وتولى عنهم لما قالوا له ابنك سجن هناك وصار أسيرا لأنه سرق، هيج هذا حزنه على يوسف. لاحظ لم يقل يا أسف على بنيامين، قال يا أسف على يوسف، لأن حزنه بيوسف أشد بكثير من حزنه على أخيه. وتولى عنهم وقال يا أسف على يوسف. هذه الكلمة التي قالها قال العلماء لم تكن في شريعتهم مثل شريعتنا قولة إنا لله وإنا إليه راجعون، ولو كانت في شريعتهم لقالها، فكان الحزن عندهم بهذا الشكل، يقول يا أسف، يا أسف على يوسف، وابيضت عيناه من الحزن أي من البكاء الناتج عن الحزن، بكى كثيرا على ولده حتى ابيضت عيناه. قيل إنه عمي وقيل إنه أصبحت غشاوة بيضاء على عينيه مع بقاء شيء من البصر، يعني لم يعمى نهائيا، بس بدل ما يشوف 10 من 10 صار يشوف مثلا 3 من 10 مثلا. يعني قالوا هذا وقالوا ذاك، الله أعلم بالصواب. وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. كظيم يعني شديد الحزن ولكنه كاظم له، مخبئ له في قلبه، ومنه والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس، أي لم يبده. وقال صلى الله عليه وسلم من كظم غيظا وهو قادر على أن ينفذه، مثلا ابنك عمل معك شيء أو إنسان سفيه تكلم معك أو غير ذلك وأنت قادر على الانتقام، فكظمت الغيظ ابتغاء وجه الله، من كظم غيظا وهو قادر على أن ينفذه دعاه الله يوم القيامة على رؤوس الخلائق فخيره من الحور العين ما شاء. قد ما بدك خذ، بس شغله مو سهله انك تكظم الغيظ وانت قادر على انفاذه. لذلك عمر بن عبد العزيز مره كان نايم في المسجد او كان في شخص نائم في المسجد، ودخل عمر فتعثر بالرجل
فقال له الرجل: أمجنون أنت؟ فقال: لا، أنا عمر بن عبد العزيز، كان أمير المؤمنين. فقالوا له: عجبا لك. قال: سألني وأجبته، ما في شيء. قال لي: أنت مجنون؟ قلت له: لا، أنا وما انتقم منه. وذات يوم ألقت جارية عليه بدون قصد وعاء الطعام، سكبت شوربة عملتها انكبت عليه صحنة. قبل ما يعمل شيء قالت له: يا أمير المؤمنين، قال الله تعالى: والكاظمين الغيظ. قال: لك كظمت غيظي. قالت له: والعافين عن الناس. قال: لا، عفوت عنك. قالت له: والله يحب المحسنين. قال: له: اذهبي فأنت حرة. هاي الأخلاق العالية اللي علمنا إياها الإسلام. فلما نصير عندنا هذه الأخلاق شغلة كبيرة. إذا وهو كظيم يعني عنده غيظ وعنده ألم وحزن شديد، ولكنه كظمه ولم يظهره، إنما أظهره لمن بيده ملكوت كل شيء، أظهره لله سبحانه وتعالى فقط. قالوا: تالله تبدأ تذكر يوسف، يعني لا تزال إلى الآن تذكر ولدك يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. قال العلماء في اللغة العربية هناك المرض يرتب ترتيب. أول مراحل المرض يقال له المريض في أول بداية المرض يقال له عليل، فإذا اشتد مرضه صار سقيما ومريضا، فإذا اشتد مرضه صار وقيذا. الوقيذ ثالث مرحلة بالمرض. فإذا اشتد صار دنفا، الدنف شديد جدا. فإذا قارب على الهلاك والموت صار حرضا. فآخر مرحلة قال: الحرض هو الذي ليس حيا فيرجى وليس ميتا فينسى، يعني عم ينازع وما عم يموت، هذا اسمه حرض. فقالوا لي: انت بدك تذكر ابنك تذكره لحتى تمرض مرض شديد وتقارب على الهلاك وما تموت، هيك يعني هذا معناته. شوف القرآن كيف قال: حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين، لأنه بعد الحرض ما في إلا الهلاك، آخر مرحلة بالمرض. بعد لكم إياهم مرة ثانية. العليل أول واحد، المرحلة الثانية سقيم ومريض نفس المرتبة، الثالثة وقيذ، الرابعة دنف، الخامسة حرض. قالوا: تالله تبدأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. قال: إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. أنا ما عم بلكم شو دخلكم أنتم؟ لماذا تتدخلون بيني وبين ربي؟ إنما أشكو بثي. قال: البث شدة الحزن، والحزن أقل. لماذا قال بث ثم قال حزن؟ يعني أنا إن كان الحزن كبير أو صغير لا أشكوه إلا إلى الله سبحانه وتعالى. إنما أشكو بثي وحزني إلى الله، وأعلم من الله ما لا تعلمون. أنا أعلم بأن الله يجيب دعوة المضطر، وبأن رؤيا ولدي ستتحقق، وبأن ملك الموت أعلم من الله ما لا تعلمون. أنتم جاهلين بالنسبة لي بهذا الموضوع. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف، يعني اذهبوا وارجعوا إلى مصر وابحثوا عن يوسف. لماذا لم يقل لهم ابحثوا في مكان آخر؟ لأنه في وحي بالموضوع، أرشد إلى أن ولدك هناك. وقال بعض العلماء: ربما فهم من الرسالة الرمزية التي فعلها يوسف من أخذ أخيه وإعادة ثمن البضائع إليه، كأنها رسائل رمزية إلى يعقوب والأنبياء أذكى الناس عليهم الصلاة والسلام، عندهم فطانة وذكاء قوي جدا. لذلك لما النمروذ قال لإبراهيم، قال: أنا أحيي وأميت، جاب رجالين حكم عليهم بالإعدام، واحد قال له عفوت عنك والثاني أعدمه، قال: هي أمت هذا وأحييت هذا. على طول إبراهيم بدون تفكير، على طول بسرعة بدون نظر وتأمل قال: فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب فبهت الذي كفر. عندهم فطانة وذكاء شديد. فيعقوب فهم من الرسائل الرمزية أنه ولده في مصر، لذلك ما قال لهم ابحثوا في مكان آخر، اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه، لأنهم مع بعضهم. شايف الذكاء؟ نعم. ولا تيأسوا من روح الله، يعني لا تيأسوا من رحمة الله. المؤمن يا إخواني لا ييأس. وقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن تمني الموت إذا أصيب الإنسان بضر شديد. قال عليه الصلاة والسلام: لا يتمنين أحدكم الموت لضر نزل به. الكفار ينتحرون
إذا أصيب بمصيبة كبر الدين عليه وخسر بالقمار، زوجته عذبته، أولاده ما طلعوا طائعين، بينتحر، بيشرب سم، بيزك حاله من شاهق يرمي نفسه. أما المسلم لا، المسلم يحتسب. قال لا يتمنين أحدكم الموت لضر نزل به، فإن كان لابد فاعلا، خلاص أصبت بمصيبة ما تتحمل، فليقل اللهم أحيني ما دامت الحياة خيرا لي، وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي، وما أدراك أن الوفاة خير لك، ما تعرف. لذلك سلم الأمر إلى الله سبحانه وتعالى. لذلك قال صلى الله عليه وسلم عجبا لأمر المؤمن فإن أمره كله له خير، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. خاصية لك أيها المؤمن، إن أصابه سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. إذا أنت تتنقى أو تتقلب بين نعمتين، إما أن تكون صابرا أو شاكرا، وكلاهما عند الله عظيم. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب وقليل من عبادي الشكور. فأنت يا مؤمن إما صابر أو شاكر، وكلاهما مقام عالي عند الله سبحانه وتعالى. قال إنما أشكو يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. لذلك ذكر ابن حجر في كتاب الزواجر عن اقتراف الكبائر أن اليأس من رحمة الله كبيرة من الكبائر، بدليل قوله تعالى إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. قال والعكس، الأمن من مكر الله أيضا كبيرة من الكبائر. الأمن من مكر الله يعني أنت بتظن نفسك إنه خلص أنا نجوت وصرت من أهل الجنة وأنت لساتك على قيد الحياة. هذا خطر جدا على الإنسان أن يعجب بنفسه حتى يظن أنه ناجي. النبي صلى الله عليه وسلم كان يقال لبعض الشهداء هنيئا لك الشهادة، فيقول وما يدريك لعله قال كلمة لا تعنيه. شوف كلمة لا تعنيه ربما. وقال عن رجل آخر والله لقد رأيته يعني قد غل شملة أخذها من الغنائم قبل أن تقسم، رأيتها تشتعل في قبره نارا وهو شهيد. إذن الأمر خطير جدا. لذلك يقول العلماء عندما يزكون إنسانا يقولون ولا نزكي على الله أحدا، يعني نحسبه من الصالحين، نحسبه رجلا ممتازا، أما أن نجزم بأنه من أهل الجنة لا ندري، الله أعلم، إلا من بشره النبي صلى الله عليه وسلم بالجنة. ومع أنه مبشر كان يخاف. سيدنا عمر مثلا مع أنه مبشر كان يخاف، كان يقول ليت عمر لم تلد عمر، ويقول ليتني خرجت من الدنيا كفافا لا لي ولا علي. كان يقول لو نودي كل الناس في الجنة إلا واحدا لخشيت أن أكون هو. وبنفس الوقت عنده رجاء عكسي، لو قيل كل الناس في النار إلا واحدا لرجوت أن أكون هو. إذا المؤمن بين الرجاء والخوف. أما الأمن من مكر الله أنه أنا خلص نجيت، هذا خطير جدا. قال الله تعالى أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. فالأمن من مكر الله يعني شدة الرجاء بحيث يغلب على الإنسان أنه خلص تيقن أنه هو من الجنة، هذه خطيرة جدا، معصية. واليأس من رحمة الله حتى يظن أنه هالك كمان هذه معصية. ماذا نفعل؟ قال بين الرجاء والخوف، بين الرجاء والخوف، تخاف من الله وترجو رحمة الله، هذا أحسن طريقة. فإذا قال العلماء فإذا بلغ الإنسان سن الهرم والعجز والمرض، مرض الموت، أدرك أنه خلص انتهى، قال فليغلب رجاءه على خوفه، لأن الله عند حسن ظن عبده به. في آخر حياتك ما تقول والله أنا عملت بزماني خلص، تقول الله أرحم الراحمين وما لي غيره وإن شاء الله بيغفر لي. أما وأنت شاب تقول والله رب العالمين شديد العقاب، ورب العالمين لا يؤمن مكره وعنده عذاب شديد، وربما ابتلاني في كبري، فتخاف من المعصية. أما إذا أنت شاب قلت رب العالمين غفور رحيم، تستمر المعصية وأنت قادر عليها. لا، قال في الشباب لازم يغلب عليك الخوف، وفي حال القوة وفي حال الغنى. فإذا افتقرت أو مرضت أو أصبحت قريبا من الموت فليغلب الرجاء على الخوف. هذا أحسن طريقة والله تعالى أعلم. فلما دخلوا عليه، يعني اختصر الله تعالى الكلام كأنه يقول لك وذهبوا ووصلوا إلى مصر ودخلوا عليه. فلما دخلوا عليه بادروا بالقول قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر
مسنا وأهلنا الضر. هنا قال العلماء يجوز التشكي، يجوز لك أن تشتكي، مثلا أنت مريض تذهب إلى الطبيب تقول له والله أنا عندي ألم في معدتي فهل عندك دواء لهذا؟ هذا جائز مع أنه تشكي. قالوا التشكي جائز بشرط أن لا يكون على سبيل التسخط، يعني ما لك ساخط على رب العالمين وما لك راضي بقضائه وقدره. إذا كنت راضيا بقضاء الله وقدره فلا مانع من التشكي لمن ترجو منه النفع بإذن الله تبارك وتعالى، جائز. قالوا مسنا وأهلنا الضر. وقالوا التجلد والصبر والتعفف عن المسألة أفضل بكثير جدا. وقال عليه الصلاة والسلام، هلا هنا أخوة يوسف سألوه يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة. المزجاة هي البضاعة الرديئة، يعني نحن أتينا بثمن البر لنأخذ منك ولكن بضاعتنا التي سنقابلها مقابل الطعام رديئة. قيل إنها حبال قديمة، وقيل إنها دراهم بدل أن تكون دنانير، وقيل فيها كلام كثير، لا يهمنا ماذا كانت، المهم أنها بضاعة سيئة. فصاروا فقراء، قالوا جئنا ببضاعة مزجاة فأوفي لنا الكيل، يعني لا تعاملنا فلوسنا يمكن ما تكفي انك تعطينا مكيال كامل، ولكن نحن نرجو منك لانك من المحسنين ان توفي لنا الكيل. يعني مثلا اضرب لكم مثال، سعر الكيلو 10 ريال، انت معك 8، بتقول لي للبياع خذ 8 بس اعطيني كيلو كامل لا تنقص لي منه. وجئنا ببضاعة مزجاة فأوفي لنا الكيل، يعني وين كانت بضاعتنا مزجاة ولكن نطلب منك ان تعطينا مكيالا وافيا وتصدق علينا، طلبوا منه الصدقة إنا نراك من المحسنين. قال عليه الصلاة والسلام في معرض المسألة، قال معنى الكلام المسألة خموس وفدوح في وجه السائل، يعني كل إنسان يسأل ويشحد من دون حاجة يوم القيامة تأتي خموشا في وجهه يخلق الله له أظافر من نحاس يمزق بها وجهه في جهنم. قال فليكثر من ذلك أو يقل، أنت حر. كل لذلك مرة رجل مات في عهد النبي صلى الله عليه وسلم فسألهم كم ترك يعني من المال؟ قالوا ترك 2 أو 3. قال ترك كيتين أو 3، يعني سيكوى بها في جهنم 2 أو 3. الصحابي اللي سمع استغرب فراح سأل عن الرجال، قال هذا شو قصته؟ قالوا هذا كان يسأل الناس من غير حاجة، يستكثر، يطلب من الناس، يشحد مشان يكثر الفلوس اللي عنده، فكل دينار او درهم زايد عن حاجته سيكون كية في جهنم والعياذ بالله تعالى. لذلك امر المسألة خطير جدا. ولذلك قال صلى الله تعالى عليه وسلم في حديث طبيصة ابن المخارق هذا، قال تحملت حمالة. الحمالة احد شيئين، اما ان تصلح بين قبيلتين او عائلتين فتتكلف مالا، تعمل خواريق وبتذبح وبتعمل عزيمة كبيرة وتدعو وجهاء العائلتين أو القبيلتين فتصلح بينهما وأنت دفعت من مالك، تحملت حمالة. أو الحمالة هي الدية، إنسان قتل إنسان خطأ كذا وما عندهم يدفعوا فتتحمل أنت الدية وقد تستدين ذلك، تدفع منك وحتى تقض المشكلة حتى لا يصير ثأر وقتل إلى آخره. هذه الحمالة يجوز للإنسان إذا تحملها أن يأخذ من الزكاة، ويجوز له أن يسأل أصحاب الغنى أن يعوضوه عن المال الذي تحمله. طبيصة بن المخارق رضي الله عنه تحمل حمالة وجاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وطلب منه أن يعطيه بدلا منها، فأخبره صلى الله عليه وسلم أن المسألة لا تحل إلا لأحد 3، إما لمن تحمل الحمالة، وإما لإنسان اجتاحته جائحة، يعني زلزال، بركان، فيضانات، هدمت العمارة التي يسكن فيها، فجأة كان فقيرا صار غنيا، حرب مثلا شرد من أجلها إلى آخره، هذه اسمها الجائحة. كمان يجوز لهذا الإنسان أن يسأل حتى يكتفي ولا يموت من الجوع. المسألة الثالثة التي تحل هي الفقر المدقع، إذا وصل الإنسان إلى مرحلة من الفقر يكاد يموت، ما عنده طعام ولا شراب ولا عنده شيء يبيعه،
يجوز له أن يسأل. غير هذه الأمور الثلاثة لا تحل المسألة لأحد. وفي قوله تعالى إن الله يجزي المتصدقين، قالوا وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين، قالوا هذه الصدقة كانت تحل في شرائع من قبلنا، لأنه في قول إنه إخوة يوسف كانوا أنبياء، قال كيف كانوا أنبياء وكانوا طلبوا الصدقة؟ المهم كانت جائزة في شريعتهم. أما نبينا صلى الله عليه وسلم فاختصه الله تعالى بأن حرم عليه الصدقة. هذا أمر مشهور بين الناس أنه صلى الله عليه وسلم كان يأكل الهدية ولا يأكل الصدقة، لأن سلمان الفارسي لما جاء كان يعرف صفات هذا النبي. ثلاث صفات، قال له آخر راهب في اجتمع به في حياتي، قال له رهبان معك فيه على التوحيد ما في غير آخر واحد، ولكنه آن أوان ظهور النبي المنتظر. فدلوا على علامات البلد اللي هو فيها أنها بلدة ذات حرتين، يعني فيها حجارة سوداء، الحرة الشرقية والغربية بالمدينة، وأنها ذات نخل كثير. وقال له هذا النبي اللي بده يظهر صلى الله عليه وسلم له ثلاث صفات: يأكل الهدية ولا يأكل الصدقة وبين كتفيه خاتم النبوة. لما سمع سلمان قال بده يختبره، فجاء بتمر قال له هذا هدية، فأكل صلى الله عليه وسلم وأطعم من حوله. في اليوم الثاني جاءه بتمر وقال هذا صدقة، فلم يأكل منه صلى الله عليه وسلم وتصدق به كله. فصار يتلفظ سلمان يريد أن ينظر وين خاتم النبوة، ففهم صلى الله عليه وسلم فكشف له عن كتفه حتى رأى الخاتم فقبله وأسلم رضي الله تعالى عنه. إذا عليه الصلاة والسلام ما كان يأكل الصدقة. وأما آل بيته فحرمت عليهم الصدقة أيضا، لأن لهم نصيبا من بيت مال المسلمين يأخذونه. فلما حرموا منه من حوالي 400 سنة منع آل البيت من حصتهم من بيت مال المسلمين، لأنه بيت مال المسلمين لخبط وضعه، اختلطت أموره ولم يعد منتظما كما كان في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم والصحابة. فماذا يفعلون؟ حرموا من الزكاة والصدقة وحرموا من حصتهم من بيت المال، فلم يعد لهم دخل. فقال العلماء في المذاهب الأربعة أفتى الفقهاء أنه يجوز لآل البيت أن يأخذوا من الزكاة بدل السهم الذي فقدوه وحرموه من بيت المال. قال والأفضل لنا أدبا مع النبي صلى الله عليه وسلم وآل بيته قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. قالوا الأفضل لنا أن لا نعطيهم من الزكاة بل نعطيهم هدية ونجعلهم لا يحتاجون لأحد، وإذا اضطرر يجوز لهم أن يأخذوا من الزكاة. لأن سيدنا الحسن مرة أخذ تمرة من الصدقة فضربه صلى الله عليه وسلم على يده وقال له كف أما علمت أن آل محمد لا نأكل الصدقة؟ فما قال لا يأكلها، لأنه أوساخ الناس، الصدقة هي أوساخ الناس، فلا يجوز لآل البيت أن يأخذوها إلا على الفتوى التي قالت إنهم حرموا من حصتهم فعوضوا منها بالزكاة كما قلنا قبل قليل والله تعالى أعلم. قال لما خلص استقروا أخوة يوسف وأظهروا العجز وبداعتنا مزجاة وتصدق علينا دخيلك، خلص استوت القضية وجاء الإذن من الله فباح بالسر. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ عرفوه لأنه قالوا كان له علامة، فلما أزال التاج عن رأسه ظهرت العلامة وتبسم تبسما عرفوه، لأنه هو جميل جدا سيدنا يوسف. لما كان صغير وكان يتبسم كان يظهر من فمه مثل اللؤلؤ من أسنانه وجمال فمه، فالتبسم نفس التبسم السابق فعرفوه. قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا. ليش الله من علينا؟ قال إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. بدك رب العالمين يمن عليك، بدك تعمل هذول الثنتين، تتقي الله وتصبر. تتقي الله حتى رب العالمين يكرمك، فإنه من يتقي الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ويصبر لأن التقي قد يختبره الله تعالى بفقر ومرض وسجن وغير ذلك، نسأل الله العافية.
فسيدنا يوسف اللي هو الكريم ابن الكريم ابن الكريم ابن الكريم بيع وهو حر وسجن واتهم وكذا، ولكنه اتقى الله وصبر وبقي على الدعوة إلى الله وكذا وكذا وعدل بين الناس فأكرمه الله. وهذا أخي قد من الله علينا، إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا. قالوا تالله يعني والله. القسم في اللغة العربية بثلاثة حروف يكون بالواو والباء والتاء، وقالوا إن أبلغها في المعنى هي التاء. قالوا تالله أقوى من والله وبالله. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا، يعني فضلك الله سبحانه وتعالى علينا وإن كنا لخاطئين، يعني نحن نعترف بأننا أخطأنا ونطلب منك السماح. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. لا تثريب عليكم أي لا توبيخ. قال صلى الله عليه وسلم إذا زنت أمة أحدكم فليجلدها الحد ولا يسرب عليها، يعني لا يعيرها. خلاص أنا عبد يعني زنت وهي بكر فيجلدها سيدها 40 أو 50 جلدة، نصف قد الحرة، يجلدها 50 جلدة ولا يعيرها. مو كل يومين إلا أنت عملتي وأنت فعلت، خلاص يجب عليك أن تذكرها. لا تثريب عليكم اليوم أي لا توبيخ عليكم اليوم. الوقف على كلمة اليوم، تقول لا تثريب عليكم اليوم، انتهت الجملة، يعني أنا اليوم لن أسرب عليكم ولن أوبخكم. يغفر الله لكم يعني دعاء، هذا صيغة إخبار بالمقصود منها الدعاء. يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. في بعض القراء قرأوا لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين، صار عطت معنى ثاني. قالوا فإذا جزمنا بقوله اليوم يغفر الله لكم، شو عرفوا يوسف أن اليوم يغفر الله؟ قال هذا بالوحي. فإما أن يكون عنده وحي من الله أن ربنا اليوم بده يغفر لنا الشغلة اللي عملوها فقال لهم اليوم يغفر الله لكم، أو نبقيها على أصلها لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم، يعني متى شاء، مو اليوم، ما نعرف. يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. نبينا صلى الله عليه وسلم لما فتح مكة قريش عملت العمايل بالنبي صلى الله عليه وسلم، وبالأخير اجوا بدهم يقتلوه أو يسجنوه، فأوحى الله إليه كذا وخرج مهاجرا إلى المدينة، وعملوا الجموع وراحوا حاربوه في بدر وحاربوه في أحد وحاربوه في الخندق، هيك لحتى رب العالمين فتح عليه مكة في العام 8 أظن عاد أو 9 عاد صلى الله عليه وسلم إلى مكة فاتحا. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد، وأرجعه الله إلى مكة وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. بعد ما هزمهم الله وأقروا للنبي صلى الله عليه وسلم أمسك باب الكعبة ووقف عليه، والباب الكعبة عالي كما تعلمون، ونظر وقريش ذليلة أمامه قال ما تظنون أني فاعل بكم. سيدنا عمر لما انتصر شو قال له؟ قال اليوم سننتقم منكم. قالوا له للنبي صلى الله عليه وسلم قال له ما تظنون أني فاعل بكم، يعني بعد أن عذبتموني كل هذا العذاب وحاربتموني وآذيتموني أنا وأصحابي ونصرني الله عليكم. قالوا نظن أنك تفعل بنا خيرا. قالوا خيرا، أخ كريم وابن أخ كريم، ما بنعرفك إلا من أكرم الناس أخلاقا وأطيبهم نسبا وإلى أخ كريم وابن أخ كريم. فماذا قال صلى الله عليه وسلم؟ قال لا أقول لكم إلا كما قال أخي يوسف لا تثريب عليكم اليوم اذهبوا فأنتم الطلقاء. سامحهم كلهم صلى الله عليه وسلم. سيدنا عمر يقول قال فأصاب جسمي عرقا حياء من قولة النبي صلى الله عليه وسلم، استحى يعني قبل شوي قالوا له أنا بدنا ننتقم منكم بدنا نعملكم، فلما النبي سامحهم سيدنا عمر استحيا من قولته، قال يعني امتلأ جسمي عرقا بسبب قولة النبي صلى الله عليه وسلم. هذه أخلاق نبوية وإن شاء الله الله بيكرمنا نتحقق فيها بقدر الإمكان. يعني اذهبوا فأنتم الطلقاء. قال لا تثريب عليكم اليوم، نسي خلص، يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
ثم أرشدهم بوحي من الله تعالى قال اذهبوا بقميصي هذا، أعطاهم قميصه، قيل إنه قميص إبراهيم ورثه لإسحاق، وإسحاق ورثه ليعقوب، ويعقوب كان قد ألبسه لولده تحت قميصه الذي أخذه إخوته يوم قالوا ويوم جاءوا على قميصه بدم كذب. كان لابس قميصين، القميص الأسفل هو قميص إبراهيم، قالوا خلقه الله له وقد عندما ألقي في النار، لأنه في النار سيدنا إبراهيم ما تفكروا قعد 5 دقائق ولا 10، قيل إنه جلس أياما فيها. لما ألقوه في النار كانت نارا عظيمة، وقال الله لها كوني بردا وسلاما، فانقلبت جنة في حقه، فألبسه الله في هذه النار قميصا من حرير. هذا القميص ورثه إسحاق، ثم ورثه يعقوب، ثم ورثه يوسف عن أبيه. ففي أسرار أولا من الجنة، ثانيا لبسه الأنبياء، فقال اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأتي بصيرا. بعد ما يبصر وأتوني بأهلكم أجمعين، جيبوا العيلة كلها. العيلة كلها عائلة يعقوب كانت قد بلغت حوالي 90 نفرا، يعني أولاده وأولاد أولاده ونساء اللي تزوجوا منهم إلى غير ذلك. ولما فصلت العير، فصلت هنا يعني انفصلت بين مصر وبلاد الشام، يعني منطقة العريش ونحوها. قال ولما فصلت العير قالوا كان بينها وبين يعقوب مسيرة 8 ليالي، يعني حوالي 300 كيلومتر تقريبا، لأنه كانوا من زمان يقطعوا على الجمال، مسيرة طويلة. ولكن الله تعالى أمر الرياح فحملت رائحة القميص حتى دخل في أنف يعقوب فشم رائحة ولده. وقال الإمام مالك رحمه الله قال إن الذي نقل رائحة القميص إلى أنف يعقوب هو الذي نقل عرش بلقيس إلى سليمان. قال عفريته قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفه. قالوا كان مستجاب الدعاء، قال يا رب، فصار العرش عنده على طول. من وين لوين؟ من اليمن إلى فلسطين، نقل بلحظة واحدة، وكان مستقرا يعني إشارة إلى أنه كأنه ما تحرك. الجواهر المدلى به لا تهتز، مستقر، اهتزاز ما في من السرعة، كأنه خلق من جديد. فالذي نقل هذا نقل ذاك، يعني أمر عند الله بسيط جدا هذا. ولما فصلت العير قال أبوهم، قال كيف قال أبوهم وهم كلهم مسافرين، كلهم سافروا على مصر، شلون عم يقول أبوهم وهم الجماعة كلهم مو أبنائه؟ هلا نحن تخيلوا معي أنتم إنه أولاد يعقوب سافروا على مصر، يعقوب لسه ما إجت القافلة، يعقوب جالس مع عائلته الباقية، كيف عم يقول قال أبوهم هم مو أولاده؟ قال إما أن يكون أولاد يعقوب في الرحلة الأخيرة هذه ثالث رحلة، قال إما أن يكون ذهب بعضهم وبقي بعضهم، أو أولاد الأولاد يقال للجد أب، هي معروفة باللغة العربية، فأبوك وأبو أبوك كله يقال أب، والولد وولد الولد يقال له ولد. قال أبوهم أي للأحفاد أو لمن بقي من أولاده. قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون، يعني لولا أن تفندون أي لولا أن تكذبوني، أو لولا أن تقبحوني، أو لولا أن تسفهوني. فالفند أو أن تكذبوني، فالفند يستعمل بمعاني كثيرة كلها متقاربة، يعني لو ما بتكذبوني وبتتهموني بأشياء كنت قلت لكم إنه فعلا ريحته جاية يقينا، بس أنتم ما راح تفهموا علي، لذلك راح أسكت أنا. لولا أن تفندون إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندوا. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم، يعني محبتك الزائدة. قلنا إن الضلال يستعمل بمعنى الحب الزائد عن اللزوم حتى يسمى ضلالا. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم، يعني متأثر بمحبتك السابقة ليوسف عليه السلام. فلما أن جاء البشير، شوفوا أن بالإعراب بيعربوها زائدة أو صلة، ولكنها في المعنى تعطي معنى. لاحظ معي ما قال فلما جاء البشير، قال فلما أن جاء البشير،
يعني بمجرد وصوله. أن هنا تعطي المدلول هذا. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه، يعني بمجرد وصوله. أخوهم الذي حمل القميص ملطخا بالدم قبل سنوات طويلات فأدخل الحزن على أبيه، قال لن يأخذ هذا القميص إلا أنا، فكما أخذت القميص فأدخلت الحزن عليه سأخذ هذا القميص فأدخل الفرح عليه، حتى تكون هذه بتلك. مرة أخذ له قميص الطرحة ومرة أخذ له قميص الفرحة. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. بمجرد ما وصل القميص على عيني يعقوب أبصر بإذن الله وانقضت هذه الغشاوة البيضاء من عينيه. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون؟ أرأيتم كيف أنا أعلم وأنا صادق فيما قلت ولكنكم كنتم جاهلين لما قلت لكم؟ ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون؟ يقال إن يعقوب أراد أن يكرم ولده بالبشارة التي جاءه بها فلم يجد عنده شيئا من الفقر، فقال له إني لم أجد شيئا أكافئك به ولكني أسأل الله تعالى أن يخفف عنك سكرات الموت. دعاله. قالوا هذه أحسن عطية تعطيها للإنسان أن تدعو له. لذلك البشارة قال العلماء في هذه الآية دليل على أو من تفسيرها فيها دليل على جواز إعطاء الهدية عند البشارة، والدليل عليها من الحديث الشريف في حديث الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض إلى آخره في سورة التوبة: كعب بن مالك ومرارة بن الربيع وهلال بن أمية. هؤلاء الثلاثة تخلفوا عن غزوة تبوك وقالوا للنبي صلى الله عليه وسلم والله نحن ما لنا عذر، في ناس اعتذروا فاستغفر لهم، هذول قالوا ليس لنا عذر، فقال ضعوهم حتى يأذن الله بشيء. ثم عاقبهم صلى الله عليه وسلم بأن لم يكلمهم مع الصحابة 50 يوما، توقفوا عن الحديث معهم، ثم منعهم من جلوسهم مع أزواجهم، إلا واحد منهم كان كبير بالسن أذن له أن تخدمه زوجته، فصارت زوجته بعيدة عنه والناس كلهم لا يكلمونه، حتى الرسول صلى الله عليه وسلم امتنع عن الكلام معه. عقوبة شديدة، يبيع ويشتري ويذهب إلى السوق ولا أحد يكلمه، يصلي جماعة ما حدا ينظر إليه، عقوبة شديدة جدا. فلما أنزل الله براءة الثلاثة وعفى عنهم، أول واحد أوصل له الخبر قال كعب فلم أجد إلا ثوبين ما عندي غيرهم فخلعهما وكساهما للذي بشره. البشارة أن رب العالمين تاب عليه وعلى الثلاثة، يعني ولقد تاب الله على الثلاثة الذين خلفوا أي أخروا وأمهلوا حتى نزلت براءتهم بعد حوالي كذا و50 يوما. فهنا استدلوا على جواز إعطاء الهدية. وقالوا يجوز حذاقة الصبيان، سموها الهبة أو الهدية عند حذاقة الصبيان، أي عندما ينهر الولد ويحذق قراءة القرآن يستحب لوالد هذا الطفل أن يكرم الأستاذ الذي علم الولد القرآن فيعطيه هدية مكافأة له على أنه علم ولده القرآن، فسميت حذاقة الصبيان. وقالوا يسن عندها إطعام الطعام، مثلا ابنك حفظ القرآن كله فتعمل وليمة يسموها الحذاقة، تعمل طعام وتدعو الناس إليه شكرا لله عز وجل، وإذا أطعمته للفقراء يكون كمان من باب الصدقة والشكر لله سبحانه وتعالى على أنه حفظ ولدك القرآن. واستدلوا لذلك بأن ابن عمر رضي الله عنهما لما حفظ سورة البقرة وتعلمها في 8 سنوات نحر جزورا شكرا لله تبارك وتعالى على ما أنعم به عليه. خلاص نكتفي بهذا القدر ونتابع غدا إن شاء الله تعالى، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل، وافتح علينا فتوح العارفين، وأكرمنا إكرام الصالحين، ولا تجعلنا من الأشقياء المحرومين، وعد علينا بعوائدك الحسنى يا كريم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم ارزقنا الصدق والقبول والتوفيق والإخلاص،
ودوام النعم وحسن الختام. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعنا على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان، وأعتقنا من النار واجعلنا من أهل الفردوس الأعلى يا كريم. وصل وسلم على سيدنا محمد وآله آمين، والحمد لله رب العالمين.